والحين معانا محمد. أقول مرحبا يا محمد، قل مرحبا، قل مرحبا يا محمد. هذه هي بيسو. محمد سرق هذا وأنا سأقتله المسكين. المشكلة سري ومو سري. راح يسرق. أنت دخلت يسرق. أبتعد عنه. وينه هذا؟ يا محمد، يا منوب. أول شيء راح أبدل okay، محمد المنوب هناك يحاول سرقتي. يا أبلة حاول. لتعلموا أن محمد هنا نفعل هذه الحركة. ابن الذين موت. محمد تلعب PvP. أسأله هل يلعب PvP. PvP بي تلعب PvP يا نصاب. خواف، اقسم انه يخاف. تخاف مني؟ اوه، كنت متوقع هذا. اللي تشوفوا تبقي الفيوز بعد دقائق. حطيت اشياء نادرة. هذا قال انه سيفوز علي. قال انه راح يربح. لا لا والله، لا والله، ربحت 3 مرات ويقول انه ربحني. انا راح احط هذا هنا. okay، راح افعل اوغانوس هو اللي راح العب به. اوغانوس. اقفل بيسي. okay، افتح بيسي، حطه هناك. يلا تلعب، يلا يا noob. هنا حطه، هنا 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 حطه يا أبلة. بدي ست علي يا noob، يا noob. حتى هذا هنا وليس هناك. يلا العب، العب. راح نلعب بهذا يا أصدقائي. تشوفوا لا يلعب يا أبلة. حطيت له أوغانوس هناك. لا تهرب مني محمد noob. واحد إلي واحد إلك. Quesadilla crocodila. noob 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 يسرق، noob يسرق يا noob. انت ال noob. نعيد. okay يلا انا هذا. okay Cappuccino assassino. رأيت. okay ما راح اجيب العيد الحين. يلا نلعب. اول شيء انت غشاش، انت غشاش. Quesadilla crocodila. حط هذا هنا. هذا يجب أن يكون هنا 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 يا noob. منوب. أوه، دخلتنا واحد، دخلتنا واحد. بسرعة بسرعة. شو عنده؟ عنده جامد ودمدم. بالله عليك يا محمد حط له block، حط له block، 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 حط له block. ما تعصبنيش يا محمد، او راح اسرق منه انا. Bodin din din dun. صديقه هذا. Okay، أنا وأبي أتكلم مع بعض. هنا النوبات يجتمعوا، احنا نجعلهم يجتمعوا. نقفل بيتي. هذا ذاك ال noob اللي جبته هذا. أعطيك سجادة مقابل إيه؟ تمام. لا، نصاب، نصاب هو، والله إنه نصاب. ليش تكذب؟ معاك 27 ليلة. ما فهمت، فهموني كيف 27 ليلة؟ بقيت 3 دقائق يا أصدقائي لفتح هذا الفيوز، وهذا ال noob ما زال يدور. انصب ليه معنا؟ أول شي أنا عامل فيديو على يوتيوب. بعد يا حمار، راح اقتل هذا ال noob والله. اجبد سلاحي المدمر واقتله. رحت فيها، رحت فيها. انتبه، راح تشوف معايا أكس أحلامك. يضرب. لا، راح أتبعه وأقتله. ضربني ال noob. محمد، كفل بيتك، كفل بيتك. ال noob محمد ما أقفل بيتك. بعد يا noob، عنده هذه حقة اليونج يونج. ابعد انت وياه. Quesadilla crocodila. هذا محمد نصب عليك، نصب عليك، نصب عليك. لا، ما نصب عليك. لا، Okay، تبقيت دقيقة ونصف وراح نشوف راح تجينا لاباكا في الأخير. لعبة في الأخير، لعبة تجينا لاباكا. أضرب ال team. يا لك من noob، يا منوب. ابلع، ابلع، ابلع. دخل، دخل معنا واحد. شو عنده؟ شو عنده؟ راح اشوف من هنا. Oh my God، عنده اشياء سيئة، لكن راح نسوق. محمد ال noob راح يخلي base ه مفتوحة. Okay، دخل معانا واحد اخر وخرج. محمد ال noob دعنا فوق، هذا خرج. Okay، ال noob محمد ما جعل server مسدود. الحين وصلت الفيوز، يلمسها احد اقتل والله. انتم نوبات. بعدتم فقط عن هذا. لا لا لا، انت noob، تحاول تعمل لي فخ يا noob. هيدي لا بكرتي. La vacca prese presente. يا La vacca prese presente. محمد ال noob، محمد ساعدني يا محمد. La vacca prese presente. اعمل له block. La vacca Block, prese يا presente. La محمد، vacca block. prese presente. La vacca prese Block. presente. Block. La vacca prese presente. محمد block، please، please block، لا تعصبني، block. La vacca prese presente. La vacca prese presente. La vacca prese presente. La vacca prese presente. محمد ال noob، يا محمد ابلوك احسنت، لكن وين لا. La vacca prese presente. Okay خلاص. La vacca prese presente. Bye محمد ال noob، يا منوب يا محمد، تعال غدا، تعال يا noob، تلعب عليك. اسرقه اسرقه اسرقه، بسرعة بسرعة بسرعة. لا، كنت راح اسرقه والله. Okay يا اصدقاء، هذا اللي خرج لنا هذه السيئة يا على اللعبة السيئة. يا سامي، ليش انت حكاية يا اخي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. راح ننتظر هذه الفيوز وهذا ال winter house القليل هنا، ويأتينا في اليوم العاشر ذاك. Okay، اظن ان راح يكون شيء في ال event لانهم وضعوا هنا استفهام، فهمتوا؟ انا متوقع انه راح يكون شيء في ال event. محمد خرج تعصب، فاز علي بالغش لأنه غشاش، ما عنده ثقة بنفسه. Okay، إذا معناه إنه noob. صفات ال noob هي محمد، محمد noob. هذا لا بيسي. شوف هاد la vacca، راح أعمل لها سحر. واحد، اثنان، ثلاثة، وتختفي، ما توجدها هنا ولا في الطابق الثاني ولا في الطابق الثالث. لكن عندما راح تشوف المال، عندما تشوف المال، الأموال، راح تجد إنها فيها. والله إنه سيئة، أنا ما بدي أشياء سيئة، وما راح أتبرع. كنت راح أتبرع بها في السيرفرات عامة، لكن عندي ال glitch لا أستطيع الدخول. وهنا ينتهي الفيديو أصدقاء، لا تنسوا الاشتراك وال like، وهذا اللي يكون أي كاش. Bye أصدقاء. يا نطلع للمنوبة.